أنا كنت حابة أكلمك في موضوع. طيب. أنت قلت لسهى أنها تبيع لك البيت؟ أمي قالت لك ها؟ الصدق أنها قالت لي. بس ترى هي خايفة عليك ومتضايقة يعني ومعها حق. زين زياد الكلام اللي قالته أمي صح. ببيع البيت. خولة أنت مع أمي العيال قاعدين وشايلين بعض. أنا قاعد في البيت لحالي. بيت كبير والوحدة تتعب. شلون يا سلطان الوحدة تتعب؟ أنت عندك عيالك، ما أنت بالحالك. قصدك عيالك أنت؟ أي عيالك خولة، عيالك. أنت اللي شلت، أنت اللي حطيت، أنت اللي ربيت. أنا وش سويت؟ مغاير وعايم في البحر. أصلا ما بتفرق معهم وجود وعدم وجود. نفس الشيء، نفس الشيء، نفس الشيء خولة. أنا اللي شغلني الحين شيء واحد بس، عزوز خولة. إذا الله أخذ أمانته تهتمين فيه صح. إيش قاعد تقول سلطان؟ فعل الله ولا فعلك. وعديني خولة إذا صار لي شيء تهتمين في عزوز تكفين. أنت حي، الله يخليك له ويخليه لك، والولد عنده أمه. أكثر واحدة تعرفنا الكلام هذا مو صحيح. منين نوال أمه؟ هذه تعرف تصير أم. عزيز ما عنده أم إلا أنت خولة، أنت. علشان كذا باخذه منها. سلطان الله يخليك اهدأ ولا تقعد تكرر أخطائك القديمة. خولة وعديني، بس وعديني أرجوك. أوعدك. شكراً خولة.